Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. أنتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55. وأهم شيء إنه بيوصل الغرض لعندكم معقم 100% ومن دون أي كلفة توصيل إضافية. لكن يلي بحبوا يعملوا exercise ليشدوا عضلات معدتهم وعضلات ظهرهم، فيهم يستعملوا هالكرسي المزودة ب twister للخواصر كمان. بكل سهولة بنعمل عليها 10 دقايق كل يوم من دون أي تعب، لأنه نحن ما قلنا إلا نشد بظهرنا لورا وهي بترجع بتطلعنا، لأنها مزودة بأربع رسورات، وهيك بنكون عم نمرن عضلات معدتنا وعضلات ظهرنا بنفس الوقت. ما بننسى انه فينا نستفيد من ال twister للخواصر كمان. هال iron chair twister فيكم تحصلوا عليها ب 120 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex كريم لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس، النشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex كريم. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex كريم كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. لكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex كريم ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex كريم لأنه طبيعي 100%. هالمستحضر فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه، أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، Straight Pro الجديدة الأصلية هي الحل. على الكهرباء، مكفولة ومصنوعة من أجود أنواع السيراميك، مزودة ب infrared وبتحمى كتير بسرعة، وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا. أكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Straight Pro الجديدة بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. أكيد مكفولة لمدة سنة. فيكم تحصلوا عليها ب 58 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Push and lock مثل ما اسمها بدل، ما إلا نحطها على الحيط ونكبسها. هي تعليقة كتير قوية، بتحمل لحدود ال5 كيلو، وبتتركب على الحيط، على البلاط، على الخشب، على الإزاز، وحتى على إزاز المبرغل. ما بقى في لزوم نفخت الحيطان، تغنينا عن المقدح. تركيبها سهل، ما إلا ننظف الحيط ونحطها ونكبسها، بنسمع طقة وبتصير جاهزة. فينا نعلق فيها تياب، شنط، سلم البيت، وبدل ما نفخت الحيط تنعلق بو زريعة فينا نستعمل push and lock. فينا ننقلها بالبيت من غرفة لغرفة بلا ما ننزع الأساس. كتير متينة ومكفولة مدى الحياة. فيكن تحصلوا على set من 8 تعليق بسعر 46 ألف ليرة بس، وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. في كتير ناس بحبوا يخبزوا خبزاتهم بالبيت وبطريقة هينة وسريعة. هال sash maker مصنوع من مواد ما بتلزق أبداً، فينا نعمل عليه مش بس خبز، فينا نحضر مناقيش زعتر، جبنة، لحمة بعجين، وحيلا شي بيخطر على بالنا بده فرن. إجمالاً تنعمل خبز بالفرن بدنا فرن بتوصل حرارته ل 900 درجة، وهيدا شي مش وارد بالبيت إلا مع هال sash maker. فينا نعمل كل أنواع الخبز ومشتقاته عليه بطريقة صحية وكتير سريعة، وزنه خفيف وفينا ننقله وين ما بدنا، ومصروفه كتير قليل نسبة لسرعته. أكيد مكفول وفيكن تحصلوا عليه ب 138 ألف ليرة بس، وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم، بنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما لهم إلا يستعملوا مورينجا tea. مورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين، أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ لكل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون، مطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ علبتين مورينجا tea ب 38,000 ليرة بس. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو برو الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو برو الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة ميكروفيبر كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو برو الأصلية موجودة للإزاز العادي ب 68,000 ليرة ولل double vitrage ب 150,000 ليرة. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. ومنذكر انه كل الاغراض اللي بيوصلوا لكم بيكونوا معقمين 100%. تابعونا دايما على MTV.